médiane, toute modalité x et de x telle que كتفيريفي les deux propriétés. Donc sigma ديال n j inférieur à n de g égale à 1 حتى g égale à i moins 1 عاوتاني عندنا g égale à i plus 1 حتى p n j la somme ديال les n g est inférieure à n2. دونك هاد لا ديفينيسيون هادي نقدروا نعاودو نقولوها بهاد لا فاصون هادي. دونك هي لا بلو بوتيت موداليتي، دونك هي لا موداليتي الصغيره بحيث هذاك ليفيكتيف ديالها ليفيكتيف كومولي راه ليفيكتيف كومولي اي سوبيريور ايغال اكبر من لا مواتي ديال ليفيكتيف توتال، النص ديال ليفيكتيف توتال. داكور. دونك فوالا نخدمو بهاد لا ديفينيسيون هادي ونعاودو نرجعو ليه في هاد ليكزومبل هذا. دونك غادي نكالكيليو ليفيكتيف كومولي هنايا عندنا في هاد ليكزومبل. دونك فوالا دونك تنوطيوهم كرون ان اي. دونك هنا عندنا 4 4 زائد 3 عندنا هنا 7 7 زائد 4 تكون عندنا هنا 11 11 زائد 6 دونك هنا 17 دونك هنا 25 5 زائد 3 دونك هنا 28 وهنا غادي تكون عندنا 30. داكور. دونك فوالا لقينا ليفيكتيف كومولي. دونك هنا قلنا لا بلي بوتيت موداليتي اللي عندها ليفيكتيف كومولي اي سوبيريور ايغال كبر من لا مواتي ديال ليفيكتيف توتال. لا مواتي ديال ليفيكتيف توتال دونك عندنا ان سور 2 هي 30 سور 2 ايت ايغال ا 15. دونك ليفيكتيف كومولي اللي كبر من او يساوي 15. دونك هنا عندنا 17 25 28 30 دونك هادو كاملين كبر من او يساوي 15. ولكن عندنا لا بلو بوتيت موداليتي فيهم. دونك عندنا واش 7 واش 10 واش 12 واش 16 دونك تنختاروا لا بوتيت فيها. دونك هي 7. دونك هنا عندنا الميديان دونك عندنا لا ميديان في هاد ليكزومبل هي x x1 x2 x3 x4 est égal à 7. دونك هادي لقيناها لا ميديان. علاش نعاودو هاد لا ميثود هادي؟ دونك درنا ليفيكتيف توتال قسمناه على جوج وشفنا ليفيكتيف كومولي اللي كبر منه. دونك لقينا 15 مشينا ليفيكتيف كومولي 17 اللي هو كبر من 15. كاينه 17 25 28 30 ولكن تنختاروا الصغيره فيهم. دونك عندنا 17 اللي عندها لا موداليتي ديالها 7. دونك لقينا لا ميديان ديالنا هي 7. دونك نقدروا نابليكيو هاد لا ميثود هادي ونشوف واش تعطينا هي ولا لا. دونك لقينا x 4 هي لا ميديان. دونك خصنا نلقاو بان n1 زائد n2 زائد n3 خصها تكون صغيره من 15 و n5 زائد n6 زائد n7 n7 1 2 3 خصها تكون صغر من 15. دونك عندنا n1 4 زائد 3 زائد 4 دونك 4 زائد 4 8 و 3 11. دونك هادي فري. دونك غادي نشوفو لا دوزيام بروبريتي. دونك عندنا 8 زائد 3 زائد 2 غتعطينا 13. دونك حتى هادي فري. دونك فوالا. دونك عندنا لا ميديان ديال لا ميديان في هاد ليكزومبل هذا لقيناها بهاد لي دو ديال لي ميثود لقيناها هي x 4 ايت ايغال ا 7. غير هنا عندنا واحد لا رومارك هو انه في اي سيري ستاتيك نقدروا نلقاو اون سول ميديان نقدروا نلقاو كذلك جوج ديال لي ميديان ماشي غير ميديان وحده تقدر تقبل كثر ديال لي ميديان اون سيري ستاتيك. دونك هنا باش غادي نعاودو نفيريفيو بور x5 واش غادي نلقاو x5 كذلك واش حتى هي واحد لا ميديان واش هي ميديان ولا لا. دونك اشنو غادي نديرو غادي نكالكيليو n1 زائد n2 زائد n3 زائد n4 شنو تتساوي. دونك عندنا 4 زائد 3 7 زائد 4 11 زائد 6 دونك 18. دونك هادي واش هي انفيريور ايغال ا 15 دونك هادي نو. دونك فوالا. دونك عندنا لو x5 ماشي ميديان. دونك فهاد لا سيري ستاتيك كتاكسبتي واحد لا ميديان وحده. دونك فوالا شرحنا لو مود لا موين اريثميتيك الميديان. دونك لقيناهم درنا لهم لابليكاسيون على هاد ليكزومبل. فوالا. دونك دابا غادي نشوفوا هاد ليكزومبل وغادي نجمعوا فيه كاع هاد لي ديفينيسيون اللي درنا وغادي نابليكيو على هاد ليكزومبل هذا. دونك فوالا ليكزومبل اللي عندنا دابا. دونك عندنا هاد لا سيري ستاتيك هادي
Donc avec les modalités associées avec les effectifs. Donc la première étape غادي نكالكيليو هنا دونك هنا غادي نحددوا لي بارامتر دو بوزيسيون. دونك هادو اللي شفنا في هاد لا فيديو المود الموين اريثميتيك ميديان. دونك هنا عندنا في لي زيفيكتيف كوميلي دونك عندنا لو 1 دونك فوالا 1 plus 2 هنا عندنا 3 3 plus 1 4 4 5 5 plus 2 7 7 plus 3 donc 10. دونك عندنا l'effectif total est égal à 10. دونك غادي نشوفو المود. دونك هنا المود هو لا موداليتي بحيث عند هذيك في ليفيكتيف ديالها تيكون هو supérieur. Donc هنا عندنا في ليفيكتيف عندنا 1 2 et 3 donc l'effectif supérieur donc هو 3 donc la modalité associée هي 9. donc هي x6 égale à 9. donc هي le mode ديال la série statistique. la moyenne arithmétique. Donc la moyenne arithmétique. Donc غادي نابليكيو la définition اللي عطينا قبيلات فهاد لا فيديو هادي. دونك عندنا x bar égale 3 fois 1 donc c'est 3 5 زائد 2 10 6 زائد 1 6 7 زائد 1 7 8 زائد 2 16 9 زائد 3 27. دونك كنقسمو كلشي على اش كنقسموه على ان توتال اللي هي 10. دونك هنايا غادي نلقاو 6.9. دونك هادي هي لا موين اريثميتيك تنوطيوها حتى او دو اكس. دونك عندها لا نوطاسيون ديال او دو اكس. دونك اكس بار ولا او دو اكس. دونك قلنا في لا فيديو دونك سي لا ميم شوز. دونك غادي ندوزو دابا للميديان. دونك الميديان قلنا هنايا غادي نقسمو ليفيكتيف توتال. دونك عندنا ان سور 2 كيساوي لنا 10 على 2 اللي هي 5. دونك تنشوف ليفيكتيف كوميلي سوبيريور ايكال ا 5. دونك عندي 5 هنايا. دونك 5 لا موداليتي اسوسي ديالو هي x4 est égal à 7. donc x4 est égal à 7 c'est une médiane هنايا. d'accord. دونك لقينا لا بروميير. دونك غادي نشوفوا هاد لا سيري ستاتيك واش عندها غير هاد لا سول ميديان ولا عندها شي حاجه اخرى. دونك اشنو تنديرو غادي نمشي نشوف هادي واش ليفيكتيف كوميلي سور 2 سي 5. دونك عندي 5 7 غادي نشوف هاد 7 هادي لحقاش حتى هي سوبيريور ايكال 5 غادي نشوف حتى هي واش ميديان ولا لا. دونك اش نابليكي لا ديفينيسيون الاولى. دونك غندير n1 plus n2 plus n3 plus n4. غنحبس في n4 علاش لحقاش انا تنشوف x5. داكوغ. وغادي نشوف شحال تتساوي. دونك عندي 1 زائد 2 3 زائد 1 4 زائد 1 5. دونك est inférieur ou égal à 5. غادي نعاود نمشي ل n6 ما كنديرش n5 هادي تنديباسيها تنمشي ل n6 est égal à 3. donc est inférieur ou égal à 5. donc هاد لي دو propriétés sont vraies. donc حتى هادي x5 donc حتى x5 voilà حتى x5 est égal هنايا. donc حتى x5 est égal à 8 حتى هي c'est une médiane de x. donc عندنا هاد لي